مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد. السلام عليكم ابنائي الاعزاء. الان غادي ندوزو للفقره الثانيه ديال هذا الدرس ديال لو موفمون دو روتاسيون دان كور سوليد انديفورمابل اوتور دان اكس فيكس. الوغ دوزيام بارتي غنتعرفوا فيها ليكواسيون اوغير، نديرو فيها واحد الرابيل ديال السنه اللي فاتت ونتعرفوا فيها ليكواسيون اوغير كيفاش كنصايبوها. الوغ غنديروا واحد الرابيل، هذا الرابيل ديال السنه اللي فاتت. السنه اللي فاتت في ترون كومان قريتو ليكواسيون اوغير. الوغ في ليكواسيون اوغير كنعرفوها il écrit sous la forme x égale à v fois t plus x0. Alors x on l'appelle c'est l'abscisse à l'instant t, v c'est la vitesse linéaire yani la vitesse, t c'est le temps. Alors x0 c'est l'abscisse à l'instant t est égal à 0. Alors هذه واحد المعادله كنقولوا لها المعادله الزمنيه ولا داله معادله زمنيه بدلاله الزمن، تفهمنا؟ الوغ كنحسبوا بها x en fonction de t يعني en fonction du temps. الوغ نديروا واحد ليكزامبل باش نتذكروا به داكشي اللي قريناه العام اللي فات. الوغ calculer la vitesse en m est égal à m3. Alors la vitesse instantanée, c'est-à-dire la vitesse instantanée. Alors choisir M1 comme d'espace, M2 l'origine du temps. Alors l'origine du temps, alors écrire l'équation horaire du mouvement. Alors عطاونا فهاد لا فيغور، عطاونا كل تدريجه فيها 1 سنتيمتر يعني كل مربع صغير فيه 1 سنتيمتر يعني باش كنحسبوا لا ديستونس، وعطاونا ما بين نقطه ونقطه كاين عندنا واحد لانترفال دو طون ايغال 20 ملي سكوند. الوغ ما بين ام 0 باغ اكزومبل ام 1 كاين عندي 20 ملي سكوند، ما بين ام 1 ام 2 كاينه 20 ملي سكوند اكسيتيرا. داكوغ. الوغ اجي نشوفوا كيفاش غادي نصوبوا هاد لا فيتا هاد ليكواسيون اوغير. اول حاجه غادي نبداو بلا فيتاس اون ام تيغال 3. الوغ كنعرفوا لا فيتاس انستونطاني دائما كناخذوا المسافه اللي النقطه اللي قبل والنقطه اللي من بعد، يعني المسافه اللي كتربط ليا النقطه من قبل والنقطه اللي من بعد، وكنقسموها على دو طو. علاش؟ ما بين ام 2 ام 3 كاين طو وما بين ام 3 ام 4 كاين طو. الوغ شنو كنلاحظوا ان في 3 شنو تساوي ليا هي ام 2 ام 4 سور دو طو. الوغ شنو غتساوي ليا؟ لاحظوا معايا ما بين ام 2 ام 4 شحال عندي من تدريجه؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال التدريجات. الوغ 8 ديال التدريجات غنضربهم في 1 سنتيمتر. علاش؟ حيت التدريجه كتساوي ليا 1 سنتيمتر وعندي دو طو، راه خلاص غادي ندير هي 2 فوا 20 ملي سكوند. الوغ شنو غتعطيني؟ غادي تعطينا سيدي هي 8 فوا 1 سنتيمتر ديفيزي بار 2 فوا 20 ملي سكوند. الوغ شنو كيتبقى لي هنا؟ خصني نكونفيرتي لي زونيتي ديالي الوحدات دون لي سيستيم انترناسيونال اللي معروفين. الوغ سنتيمتر كنحولوه للمتر والملي سكوند كنحولوها للسكوند. الوغ شنو غتساوي؟ غتعطينا هي 8 فوا 1 فوا 10 بويسونس موان 2 كار سنتيمتر المتر كيعطيني 10 بويسونس موان 2 ونحولو 20 ملي سكوند غادي نديرو هي 2 فوا 20 فوا 10 بويسونس موان 3 حيت ملي سكوند للسكوند خصنا نضربو 10 بويسونس موان 3. الوغ بالكالكولاتريس غادي نحسبوها غادي نلقاو هي 2 متر بار سكوند. الان حسبنا في. الوغ دابا شنو كيتبقى لينا؟ كيتبقى لينا نحسبو اكس 0. الوغ لاحظوا معايا خدينا ام 1 لوريجين ديسباس. الوغ ام 1 لوريجين ديسباس دونك ام 1 هو هاد النقطه هادي. دونك هنا كنبدا الحساب ديال يعني الحساب ديال لي زابسيس. هنا كنبداو الحساب ديال لي زابسيس. الوغ ام 2 سي لوريجين دو طون. الوغ هنا ام 2 هو لوريجين دو طون. دونك ام 2 راه هي فين كاينه تي ايت ايغال 0 يعني تي تي 0 ايت ايغال 0 سكوند. الوغ هنا كاين هنا بديت الحساب ديال الزمن. Alors l'équation horaire du mouvement il est écrit sous la forme ديال x égale à v de t plus x0. alors déjà حسبنا v لقيناها هي 2 متر بار سكوند. alors دابا شنو بقى لنا نحسبوا؟ بقات لنا نحسبوا x0. alors x0 هي هذه المسافه من لوريجين
من l'origine d'espace حتى l'origine de temps. Alors شوف parfois كتكون عندي هاد لا ديستونس نيجاتيف. فوقاش كتكون عندي نيجاتيف الا قلبت هذه رديتها M2 رديتها لوريجين ديسباس و M2 و M1 رديتها لوريجين دو طون. الوغ كنولي في لو سونس انفيرس ولا لو سونس كونترير ديال لو موفمون. فاش كيكون عندي لوريجين ديسباس و لوريجين دو طون يعني المسافه كتكون غادا عندي بحال هكا، دونك هنا كتولي عندي نيجاتيف. الوغ انتبهوا هنا الله يرضي عليكم، هي كنعرفوا في الماتيماتيك راه لا ديستونس توجور بوزيتيف، مي في ليكواسيون اوغير خصني نرد البال لو سونس دو موفمون. الا كانت عندي ام 0 هنا ام 1 مثلا باغ اكزومبل لوريجين ديسباس يعني او كاينه هنا وهنايا عندي تي 0، دونك راه غتكون عندي موان 4 سنتيمتر. الوغ لاحظوا هنا قلنا كاين عندي من ام 1 حتى لام 2 عندي 4 ديال السنتيمتر. الوغ 4 سنتيمتر الا خدينا لو سونس من ام 1 حتى لام 2 يعني لو سونس دو موفمون، خصني نرد البال ام 1 ام 2 يعني لو سونس دو موفمون، يعني الفيكتور ام 1 ام 2 يعني في لو سونس دو موفمون. الوغ بما ان في لو سونس دو موفمون دونك غتكون عندها واحد القيمه موجبه. الوغ هنا فين الاختلاف فين كيكون؟ الا كان عندي لو سونس كونترير دو موفمون ولا لو سونس انفيرس دو موفمون كتاخذ ليا واحد القيمه سالبه، دونك انا غتاخذ ليا قيمه موجبه لانها مشات من ام 1 حتى لام 2. الوغ شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا دابا ام اكس 0 ايكال 4 سنتيمتر. علاش؟ حيت ديجا شنو عندنا ام 1 هو لوريجين كوم لوريجين ديسباس و ام 0 لوريجين ديال لو طون. الوغ من ام 1 لام 2 يعني في هذا الاتجاه عندي 4 تدريجات في هذا الاتجاه هذا، كل تدريجه فيها 1 سنتيمتر، دونك هي 4 سنتيمتر. خصنا نحولوها للمتر، دونك نضربوها في 10 أس ناقص 3 غتعطيني هي 10 أس ناقص 2 باردون غتعطيني هي 0.04004. الوغ غتولي تصبح عندي ليكواسيون اوغير اللي كري سو لا فورم دو تي، يعني نعوضو في بلاصتها هنا غتعطيني في هي 2 متر بار سكوند، دونك نعوضو في هنا هي 2 فوا تي، وغادي نعوضو اكس 0 بلا فالور ديالها دونك بلس 0.04. دونك هذه هي ليكواسيون اوغير ديالنا اللي حصلنا عليها. دابا غادي نتعرفوا على l'équation horaire du mouvement de rotation uniforme. alors دائما نفكركم بان راه ليكواسيون اوغير كتذكير راه ما يمكنش ليا نهضر على ليكواسيون اوغير الا ما كانش عندي موفمون uniforme. alors l'équation horaire on peut la définir par l'équation on peut la définir par l'équation suivante. donc عندنا l'équation ديال l'abscisse curviligne il est écrit sous la forme S de T égale V de T plus S0. ما تغيرت عندي حتى حاجه، تغير عندي غير الاسماء. لاحظوا معايا كانت عندي X هنا ولات عندي S. الوغ اس كنعني بها المنحنى يعني داك لابسيس كورفيلين اللي قريناها في الفقره الاولى ديال الدرس، و اس 0 كذلك راه حتى هي المنحنى صفر. الوغ اللي جديد عندنا في هذه السنه هو ليكواسيون دو لابسيس اونغولير. الوغ ليكواسيون دو لابسيس اونغولير شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا تيتا دو تي اوميغا 0 سي لا فيتيس اونغولير فوا تي كيبقى دائما هو باش كنحسبوا. الوغ كنقولوا تيتا اون فونكسيون دو تي الوغ بلس تيتا 0. اجيو نديروا واحد ليكزامبل، نديروا ليكزامبل 1 باش نتعرفوا كيفاش نحددوا المعادله الزمنيه ديال لابسيس curviligne. alors on choisit M0 comme l'origine d'espace et M2 l'origine de temps. écrire l'équation horaire du mouvement S de T. alors هنا يقصد ليا يعني écrire l'équation horaire d'abscisse curviligne. alors كيفاش غادي نكتبوا هاد l'équation horaire؟ كنعرفوا ان l'équation horaire il est écrit sous la forme de S de T égale à V fois T plus S0. alors كيفاش غادي نحددوا شنو خصنا نلقاو؟ دونك خصنا نحسبوا alors اول حاجه خصنا نحسبوا لا فيتيس وخصنا نحددوا S0. donc ندوزو لا سوليسيون دابا. alors la solution on va calculer premièrement la vitesse en M2 يعني نحددوا la vitesse instantanée ولا la vitesse moyenne نفس الشيء غير هو نسهلوا بلا vitesse instantanée حيت la vitesse instantanée est égale à la vitesse moyenne car le mouvement est uniforme. d'accord. alors وما يمكنليناش نهضروا على المعادله الزمنيه الا ما كانش عندنا موفمون يونيفورم. alors la vitesse en M2
كنعرفوا بان لا فيتاس اون ام 2 كيف قرينا في الحصه في الدرس الاول في لابارتي 1 قلنا كان لا فيتاس انستونطاني اون ام 2 يعني كناخذوا النقطه اللي من قبل والنقطه اللي من بعد، يعني كناخذوا هذا القوس هذا من ام 1 حتى لام 3. الوغ قلنا فاش كيكون عندي المسافات كيكونوا قراب، يعني بلا ما ناخذ القوس كناخذ غير المسافه من ام 1 حتى لام 2. بحال كي هنا يعطيونا ما بين النقطه ام 0 ام 1 عطاونا 2 سنتيم، ما بين ام 1 ام 2 2 سنتيم، ما بين ام 2 ام 3 كاينه 2 سنتيم. وكاين عندي لو طو، يعني ما بين المسجل كيسجل ليا في واحد الانترفال دو طون اللي هو 10 ملي سكوند. دونك ما بين ام 0 ام 1 كاينه 10 ملي سكوند، ام 1 ام 2 كاينه 10 ملي سكوند، ام 2 ام 3 10 ملي سكوند اتسيتيرا. داكوغ. الوغ دابا كيفاش غادي نحددو لا فيتاس؟ لا فيتاس قلنا كناخدو هاد المسافه من ام 1 لام 3 وكنقسموها على دو طو. الوغ كنعرفو ان في 2 شنو تساوي ليا ام 1 ام 3 ديفيزيت بار دو طو. الوغ شنو كتساوي ليا ام 1 ام 3؟ ام 1 ام 3 راه هي المسافه من ام 1 ام 2 وكنزيدوا عليها المسافه من ام 2 حتى لام 3. دونك كتعطيني هي 2 مضروبه في 2 سنتيمتر. الوغ هي 2 فوا 2 سنتيمتر، والسنتيمتر نحولوه للوحده ديالو اللي في النظام العالمي للوحدات الاس اي. الوغ اللي هو المتر. الوغ خصنا نضربو في 10 اس ناقص 2. الوغ غادي نقسموها على ياش؟ على 2 طو اللي هي 2 فوا 10 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها الوحده العالميه اللي هي السكوند. الوغ باستعمال الكالكولاتريس غادي نحسبوا غادي نلقاو هي 2 متر بار سكوند. الوغ الان حددنا في. شنو كيتبقى لينا؟ كتبقى لينا اس 0. الوغ حددنا في. دابا خصنا نحددو اس 0. باش نحددو اس 0 اون شوازي ام 0 لوريجين ديسباس. الوغ ام 0 هي لوريجين ديسباس. الوغ هنا غتكون عندي او. الوغ هنا عندي او. الوغ اي ام 2 لوريجين دو طون. الوغ هنا غتكون عندي تي ايت ايكال 0. دونك هنا تي ايت ايكال 0. الوغ شنو هي اس 0؟ اس 0 راه هي المسافه من ام 0 حتى لام 2. دونك اس 0 هي المسافه من ام 0 حتى لام 2، والمسافه من ام 0 حتى لام 2 غادي نحسبوها بهذه الطريقه. هي ام 0 ام 1 وام 1 حتى لام 2. دونك هي ام 0 ام 1 زائد ام 1 ام 2. ما يمكنش لينا نحسبوها ديريكت بحال هكا. علاش؟ حيت هنا غادي تقصر لي المسافه. دونك ضروري خصني نجر هنا، حيت قلنا كل ما صغرت هاد سميتو كنولوا نحسبوا ديريكت غير بالمسطره، كنحسبوها تدريجيا من هنا لهنا. الوغ شنو غتعطينا؟ اس 0 غتعطينا هي ام 0 ام 1 اللي هي 2 سنتيمتر بلس 2 سنتيمتر ايكال 4 سنتيمتر ونحولوها للمتر. الوغ غتعطيني 0.04 متر. الوغ شنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا نعوض في المعادله الزمنيه. دونك كنعرف ان المعادله الزمنيه اللي كيف سو لا فورم في دو تي بلس اس 0. غنعوضو في بالقيمه ديالها ونعوضو اس 0 بلا فالور ديالها ونحصلو على المعادله الزمنيه. الوغ اس دو تي تيكال 2 تي بلس 0.04. الوغ دابا غادي نتعرفوا كيفاش نحددوا ليكواسيون اوغير دو موفمون تيتا دو تي، ولا غادي نقولوا ليكواسيون اوغير دو لابسيس انغولير. الوغ لابسيس انغولير. الوغ كنعرفوا ان ليكواسيون اوغير إليكري سو لا فورم تيتا دو تي ايكال اوميغا تي بلس تيتا 0. الوغ عطاوني هنا خصنا نحددوا دابا اوميغا وخصنا نحددو تيتا 0. الوغ عطاوني طو كتساوي 10 ملي سكوند، وعطاوني اي لونغل اونتر دو بوين، يعني لونغل اللي كتكون ليا جوج النقط متتابعين سكسيسيف ولا كونسيكوتيف، جوج النقط متتابعين كيعطيوني بي سور 6. دونك ما بين ام 0 ام 1 كاينه بي سور 6 تيتا ايتيكال بي سور 6، ما بين ام 1 ام 2 كاينه بي سور 6، ما بين ام 2 ام 3 كاينه بي سور 6. وانت غادي وحنا غاديين. الوغ دابا نشوفوا كيفاش غادي نحددوا ليكواسيون اوغير. الوغ اول حاجه باش نحددوا ليكواسيون اوغير il faut le déterminer la vitesse angulaire en M2 ولا M3 ولا M1 نتوما ولا يعجبكم. الوغ انا اختاريت غادي نحدد لا فيتاس انغولير en M2، لا فيتاس انستونطاني انغولير en M2. الوغ باش نحدد لا فيتاس انغولير قلنا كناخذوا الزاويه الاولى، يعني كنرجع
ام واحد يعني الزاويه اللي كتكون ليا ام واحد، والزاويه اللي غتكون ليا ام 3. دونك هي الزاويه ام 3 ناقص الزاويه ام واحد على دو طو، دائما على دو طو. دونك غتعطيني اوميغا 2 هي تيتا 3 موان تيتا 1 سور دو طو. الوغ شنو هي تيتا 3؟ تيتا 3 هي هذه اللي كونت ليا ام 3 من هنا حتى لهنا، وتيتا 1 هي اللي كونت ليا النقطه ام 1 من ام 0 حتى لام 1، من ام 0 حتى لام 1. دونك تيتا 3 موان تيتا 1 هي دلتا تيتا اللي غتولي ليا من ام 1 حتى لام 3. اذا غادي نحسبوها. الوغ تيتا 3 شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا الوغ كنعرف انا ما بين ام 0 ام 1 كاين عندي بي سور 6، ما بين ام 2 ام 1 ام 2 كاين بي سور 6، وما بين ام 2 ام 3 كاين بي سور 6. دونك عندي 3 مضروبه في بي سور 6، دونك كتعطيني 3 بي سور 6 موان بي سور 6. الوغ تيتا 3 موان تيتا 1 سي 3 بي سور 6 موان بي سور 6 ديفيزي بار دو طو اللي هي 2 فوا 001. علاش 001؟ هادي 10 ميلي سكوند، اون فا لو ملتيبليي بار 10 على بويسونس موان 3 غتعطيني هي 001 فوا 2. الوغ بار كالكولاتريس نحسبوها غتعطينا اوميغا 2 ايكال 50 بي سور 3. الوغ تعطينا 50 بي سور 3، وما نساوش الوحده ديالنا اللي هي الراديان بار سكوند. الوغ دابا خصنا نحددو تيتا 0 كومون فالو ديتيرميني. الوغ شنو عطاونا؟ عطاونا اسيدي اون شوازي ام 0. الوغ ام 0 سي لوريجين ديسباس، و ام 2 سي لوريجين دو طون. دونك ام 0 فين كاينه او، و ام 2 هي تي تيكال 0. دونك تيتا 0 راه كذلك كيف قلنا راه يمكن لها تكون سالبه الا قلبناهم، الا كانت او هنا و تي 0 هنا، دونك تيتا غتكون غادا في لو سونس كونترير ديال لو موفمون، لو سونس دو موفمون غادي في هذا الاتجاه. الوغ باش نحددو تيتا 0 راه هي هاد الزاويه اللي تكونت ليا من ام 0 حتى لام 2، يعني حتى بديت الحساب ديال الزمن، يعني الزاويه اللي تكونت ليا من ام 0 حتى لام 2 ايتيكال 2 فوا بي سور 6. الوغ شنو غتعطيني؟ الوغ هادي هي تيتا 0. الوغ تيتا 0 تيكال 2 بي سور 6، دونك نختزلو اون فاليو سامبليفي تعطيني بي سور 3. لقينا اوميغا لا فيتاس اونغولار، لقينا تيتا 0. الوغ دابا شنو بقى ليا؟ نحدد ليكواسيون اوغير تيتا دو تي. الوغ ليكواسيون اوغير تيتا دو تي elle écrit sous la forme اوميغا فوا تي بلس تيتا 0. الوغ ليكواسيون ديالي اللي غادي نحصلو عليها هي على الشكل التالي. الوغ تيتا دو تي هي 50 بي 50 بي سور 3 فوا تي بلس بي سور 3. الوغ 50 بي سور 3 هي اوميغا 0 بلس فوا تي بلس بي سور 3. الوغ هادي هي ليكواسيون اوغير اون فونكسيون دو طون. الوغ كنتمناو نكونوا وصلنا الفكره مزيان. كتبقى لنا واحد الفقره بسيطه كيفاش كنتحول من المعادله الزمنيه ديال لابسيس كورفيلين للمعادله الزمنيه ديال l'abscisse angulaire. Alors, quand on a l'abscisse angulaire multipliée par le rayon, ça donne à l'abscisse curviligne. Alors, يكفيني انني نضرب هذا الشيء كله في ار، غادي نحصل على اس دو تي، ولا كانت عندي اس دو تي وبغيت نجي لتيتا دو تي نقسم على ار. الوغ بقى لنا هنايا واحد بتيت رابيل. الوغ غادي نقولوا بان اوميغا de t, θ de t est égal à oméga t plus θ 0. Alors l'abscisse angulaire en radian. Alors l'abscisse angulaire en radian. Oméga, alors c'est la vitesse angulaire en radian par seconde. T c'est l'instant, et le temps en seconde. Alors l'abscisse angulaire, يعني θ 0 c'est l'abscisse angulaire à l'origine, يعني l'abscisse à l'origine, يعني فاش كتكون t كتساوي 0. donc on va calculer en radian. alors وعندنا l'abscisse curviligne, يعني l'équation de l'abscisse curviligne. alors l'abscisse curviligne en mètres, la vitesse linéaire يعني en mètres par seconde. alors l'instant يعني le temps en seconde. alors c'est l'abscisse curviligne à l'origine. هنا ماشي en radian، هنا راه en mètres، هذا راه خطأ. alors en mètres. كنتمنى تكونوا فهمتوا من هذه الفقره مزيان. كنتمنى لكم التوفيق، وما تبخلوش علينا باللايكات وبارطاج. حاولوا ديروا بارطاج الاصدقاء ديالكم باش تزيدوا نكبروا المجموعه، وراه غادي ان شاء الله نبداو في التمارين. الوغ بون شونس بون كوراج.